لعبة بابجي موبايل اللي غيرت مفهوم الألعاب في آخر 5 سنين. معلومات عن اللعبة، بداية اللعبة، مخترع اللعبة، حاجات كتير قوي هنشوفها في الفيديو ده مع بعض. في الحقيقة معظمكم ممكن أول ما يشوف المقدمة دي يقول إن الفيديو عادي، لكن في الحقيقة الفيديو ده مش عادي خالص. علشان كده أنا عايزك تشوف الفيديو من أول دقيقة لآخر دقيقة، هيتستفاد جدا في الفيديو ده معايا. إن شاء الله القصة هتعجبكم، قصة بداية اللعبة وقصة نهاية اللعبة. أحلى مسا عليكم يا أصحابي، هوبا جيمنج بيها. احلى مسا عليكم يا اصحابي، هوبا جيمنج بيحييكم. القصه بتاعتنا النهارده هي قصه لعبه بابجي ومخترع لعبه بابجي. اغلب العاب الجيمنج، ده اللي انا عايزك تعرفه، اغلب العاب الجيمنج يوميا بتدخل مئات الملايين من الدولارات. طيب اللعبه بتاعتنا النهارده لعبه بابجي موبايل، مجرد انك بس محملها على التليفون بتاعك، حتى لو انت مش بتلعب اللعبه، هنا الشركه بتستفيد. مخترع لعبه بابجي. تعالوا بقى نتكلم عن الشخص اللي اصلا هو واخد من القصه بتاعتنا النهارده، هو مخترع لعبه بابجي. مخترع لعبه بابجي اسمه براندن، من شخص فقير جدا لاغنى اغنياء العالم. يعني ازاي قدر ان هو يغير من حياته 360 درجه. 1976، عنده النهارده حوالي 47 او 48 سنه. هو من ايرلندا، بلده او منشأه الاصلي ايرلندا. تعالوا نتخيل ان الشخص ده ما كانش معاه اي حاجه، ما كانش يعرف اي حاجه عن الالعاب، يعني حياته كلها ملهاش علاقه بالالعاب. تمام، ما بالك الشخص ده كان بيشتغل في وظيفه مختلفه خالص، يعني وظيفه مصور، يعني حياته كلها في التصوير. تمام. في عام 2013 قرر براندن انه يبدا يتعلم البرمجه. طيب اتعلم البرمجه فين؟ راح يتعلم البرمجه في البرازيل. تمام، يعني بيتعلم على قده كده، يعني مش في دماغه ان هو يحترف البرمجه. في الفتره دي اتعرف براندن على امراه، وبدا ان هو يحبها، وقرر ان هو يتجوزها. اثناء ما هو كان بيتعلم البرمجه قرر انه يتزوج من السيده دي، وبالفعل تزوج منها وانجب منها بنته الوحيده. في عام 2014 بدأت يحصل خلافات بينه وبين زوجته. في الفترة دي يعني هما ما استمروش فترة طويلة، في الفترة دي قرروا الاتنين الانفصال. الصدمة هنا ان لما انفصلت زوجته عنه، كان هو فقير جدا، ما يملكش اي شيء، ما عندوش حساب بنكي، ما عندوش اي حاجة انه يقدر يغير من حياته. تمام. حتى تمن التذكرة بتاعته، تمن التذكرة اللي عايز يرجع بيها لأيرلندا من البرازيل، كانت أول حاجة فكر فيها طبعا هي إن هو يرجع بلده. تمن التذكرة ده ما كانش موجود مع براندن. تمام. بعد فترة براندن قرر إن هو يحكم على نفسه حكم صعب شوية، يعني حكم غريب وصعب شوية. طب قال إيه براندن؟ براندن قرر إن هو يحكم على نفسه إنه يبدأ بثلاث حاجات. أول حاجة العمل، تاني حاجة هي الجهد أو الاجتهاد، وتالت حاجة هي الإصرار. خلي بالكم من التلات حاجات اللي براندن حكم بيهم على نفسه، لأن التلات حاجات دول لو أنا حكمت بيهم على نفسي أو أنت حكمت بيهم على نفسك، هتغير كتير قوي من مجال حياتك. صدقني يا صاحبي، هتغير من مجال حياتك بجد. يعني أنت ممكن بتعمل حاجة وبتفشل فيها مرة واتنين وتلاتة، بس العمل والجهد والبحث والسعي والإصرار هو ده اللي ممكن ينجحك في الحاجة بتاعتك. تمام. فزي ما قلت لكم، براندن قرر هنا ان هو يغير من حياته، قرر ان هو يبدأ من جديد، قرر ان هو يفكر في ثلاث حاجات بس. الحاجة الأولانية زي ما قلت لكم كان العمل، التانية كان الجهد، التالتة كانت الإصرار. في البداية بعد ما جمع براندن مبلغ بسيط، يعني بدأ ان هو يجمع مبلغ بسيط كده، كان أول حاجة عملها براندن ان هو قرر ان يرجع لبلده أيرلندا. تمام. وبعدين كده بعد ما قرر انه يرجع لبلده أيرلندا، بدأ هنا ان هو يبدأ العمل بجد بقى. فقرر ان هو يتعلم البرمجة، بس هيتعلم البرمجة هنا يعني ايه، هيحترف البرمجة، مش هيتعلم البرمجة على قده بقى، لا، هنا انا هحترف البرمجة. في الفترة دي بدأ براندن بالفعل ان هو يتعلم البرمجة، بدأ ان هو يحترف البرمجة، وجت في دماغه فكرة عن لعبة بابجي. تمام. قرر في الفترة دي انه يسافر لكوريا الجنوبية
علشان يتعاقد مع شركة ألعاب كبيرة، لأن الفكرة اللي في دماغه محتاجة فريق عمل كبير، محتاجة ناس كتير تطور الفكرة اللي في دماغه. بالفعل سافر وقعد مع فريق عمل كبير في شركة في كوريا الجنوبية. هنا بعد ما سمعوا الفكرة بتاعته وبعد ما طرح الفكرة بتاعته عليهم، أعجبوا جدا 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 بالفكرة بتاعته، بدأوا إن هم ينفذوا الفكرة بتاعته. أصبح هنا إن في تحالف قوي جدا بين براندن صاحب الفكرة، خلي بالكم صاحب الفكرة دي حاجة مهمة جدا. فكان براندن هنا صاحب الفكرة، وكانت الشركة الكورية الجنوبية هي المنشئة للفكرة دي. أصبح التحالف قوي جدا جدا جدا. تم صنع لعبة بابجي موبايل عام 2016، بالظبط سنة 2016 لما صنعوا لعبة بابجي موبايل. انتشرت بطريقة رهيبة، يعني بطريقة رهيبة جدا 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 اللعبة انتشرت. فلك أن تتخيل ان متابعين لعبة بابجي موبايل، او بعد ما نزلوا لعبة بابجي موبايل او طرحوها للاسواق، اصبح 1,300,000 لاعب بيحملوا لعبة بابجي موبايل خلال ساعة واحدة بس في اول يوم. فكان ده انتصار كبير جدا للعبة دي، وكانت اللعبة دي من اوائل الالعاب اللي يعني عايز اقول لكم ان ما حصلش قبل كده، يعني ضغط رهيب جدا على السيرفر بتاع الشركة. تخيل انك في يعني لعبة بابجي موبايل دي، كل المتابعين طبعا عندي على القناة عارفين لعبة بابجي موبايل، بس تخيل انك واحد جاي بتتفرج على الفيديو ده وما تعرفش لعبة بابجي موبايل. فعايزك تتخيل ان انت موجود في جزيرة، الجزيرة دي فيها 100 شخص، كل شخص هنا بيدافع عن نفسه للبقاء للحياة، بتجمع اشياء كتير، بتجمع ما يلزمك للحياة. هي دي الفكرة الاساسية للعبة بابجي موبايل. هنا كان فكر براندن ازاي يلعب بابجي موبايل، فكر الفكرة دي، طرح الفكرة دي على الشركة بدأت تنفذ بالاسلوب اللي انتوا شايفينه دلوقتي حاليا. فزي ما قلت لكم ان بعد نزول اللعبة بحوالي ساعة واحدة بس، بدأت تحميلات اللعبة تبدأ من 1,000,000 ل1,300,000 لاعب بيحملوا اللعبة دي. فده كان ضغط رهيب جدا على السيرفر، ملناش علاقة بالضغط على السيرفر، لكن اللي عايز اقوله لكم ان اللعبة انتشرت انتشار سريع جدا وواسع جدا جدا جدا. كانت اكثر لعبة مبيعات، اكثر لعبة اونلاين، يعني دي اكثر لعبة مبيعات واكثر لعبة اونلاين خلال سنة واحدة بس. وهنا قرر براندن وقررت الشركة ان هم يطوروا من اللعبة، وبدأوا ان هم يطوروا في اللعبة. بدأ مشواره ان هو يطور في اللعبة اول باول باول لحد ما وصلنا للمرحلة اللي احنا فيها دلوقتي. طيب هنا السؤال اللي الناس بتسأله، كم ثروة براندن؟ يعني براندن ده معاه قد ايه؟ براندن غني مش غني؟ كم الثروة اللي وصل لها براندن؟ هنا بصراحة الإجابة مش هتكون مستقرة، لأن ثروة براندن إما بتعلى أو بتنقص. يعني براندن ثروته مش ثابتة خالص، تمام؟ بس اللي أقدر أقوله لك إن هو في السنة الأولانية من صنع اللعبة بتاعته، قدر إن هو يتحصل على 280 مليون دولار. 280 مليون دولار دول كانوا في السنة الأولى من نشر اللعبة بتاعته. المفاجأة هنا أو الصدمة إن زوجته أصلا ما كانتش تعرف إن صاحب لعبة بابجي هو براندن اللي كان متجوزها، تمام؟ براندن بيحب بنته جدا جدا جدا، متعلق ببنته جدا جدا جدا. براندن لما سألوه وقالوا له طيب أنت بتلعب بابجي، يعني لعبت لعبة بابجي أو رأيك إيه في اللعبة؟ تخيلوا رده هيكون إيه؟ رد براندن في الحالة دي كان بصراحة أنا ما لعبتش اللعبة ولا مرة. يعني تخيلوا بقى إن صاحب اللعبة أصلا ما لعبش اللعبة، فلأنه عارف إن اللعبة دي ضياع للوقت. تمام، تعالوا بقى نفتكر مع بعض الثلاث حاجات: العمل والجهد والإصرار. تخيل كده أنت راسم طريق لنفسك، أنت راسمه كده، الطريق ده فيه عقبات كتير قوي علشان توصل لنهاية الطريق. فتخيل انك اول مرة بتحاول تعدي العقبة الاولى والعقبة الثانية والعقبة الثالثة وبرضه بتقع وبتفشل. مش مشكلة، يعني انت النهاردة بتعدي عقبة واثنين وثلاثة، بتجتهد، تمام، لكن بتفشل. مش مشكلة، انا مصر. الإصرار هو سبب نجاحك، لانك تعدي العقبات اللي موجودة في الطريق بتاعك علشان توصل لنهاية الطريق وتحقق الهدف بتاعك. تخيل معايا يا صاحبي يا صديقي انت وهو ان براندن دلوقتي في السنة اللي احنا فيها دي، وبعد حوالي 5 أو 6 سنوات من صنع لعبة بابجي موبايل، اصبح يعني من اغنى اغنياء العالم. هل براندن هيقرر ان هو يترك اللعبة بتاعته؟ تمام، هيسمح شخص زي ده هيسمح لان لعبة زي دي تنتهي؟
فكانت بداية لعبة بابجي موبايل من عند براندن، ونهاية لعبة بابجي موبايل عندكم انتوا. يعني انتوا اللي تقدروا تقولوا هل انتهت اللعبة او مش هتنتهي اللعبة. يعني انا مستني تعليقاتكم. هل القصة دي علمتك ايه؟ القصة دي علمتك ايه؟ تستحق ان احنا نسمعها او ما نسمعهاش؟ اللعبة دي هتنتهي ولا مش هتنتهي؟ على الاقل انتهاء اللعبة من وجهة نظري قدامه على الاقل 10 سنين علشان تيجي حاجة تانية تنافس اللعبة دي. لحد هنا الفيديو بتاعي انتهى النهارده. لو عجبك الفيديو بتاعي ما تنسانيش من اللايك والشير والاشتراك في القناه. احلى مسا عليكم يا اصحابي. هوبا جيمنج بيحيي.